السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بكم في مطبخ انس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم حبايب؟ عاملين ايه؟ وحشتني كتير. النهارده بقى هنعمل الجبنة الفلاحي اللي بخيرها بدون اي مواد حافظة، وهتاكلي اطعم واحلى جبنة ممكن تاكليها في حياتك، وازاي كمان تطلع معاكي مظبوطة ما تفكش معاكي، وازاي تطلع يعني مظبوطة بالقلم. اول حاجة كده لازما تكون اللبن اللي انت جايباه مضمون وواثقة فيه، يعني اللبان اللي انت بتجيبي منه اللبن تكوني واثقة فيه، ويكون لبن يعني كامل الدسم، يعني حلو، يعني من لبان موثوق فيه، ما يبقاش لبن خفيف، علشان احنا عايزين الجبنة بتاعتنا تبقى بخيرها كده، ويبقى طعمها قشطة كده وطعمها حلو كده. اول حاجة جبت 4 كيلو لبن، وبعدين حطيتهم في حلة كده على النار، وبعدين حطيت 4 معالق ملح، يعني كل كيلو حطيت له معلقة ملح بالمعلقة اللي احنا بناكل بها العادية. وبعدين بقلب الملح بقى بالمضرب كده في اللبن كده زي ما انتوا شايفين، كل ده وانا مولعة النار. اول بقى لما احس ان اللبن بتاعي يعني تحملت درجة حرارته، يعني بحط صباعي فيه كده، يعني انزل صباعي في قلب اللبن اتحمل درجة السخونية بتاعته، وما يبقاش سخن على ايدي اطفي عليه. خليكم مركزين معايا علشان ده سبب من اسباب نجاح الجبنة، وده السر، ده المكون بقى السحري الاصلي اللي بيطلع لي احلى جبنة. المنفعة طبعا احنا هنا في البلد عندنا بنقول عليها اجزة، بس طبعا في البلاد التانية بيقولوا عليها منفعة. كل كيلو عليه معلقة كبيرة برضك من اللي احنا بناكل منها. وبعد ما حطيت المنفعة 4 معالق على ال4 كيلو لبن على ال4 معالق ملح، بقلب بقى بالمضرب كده زي ما انتوا شايفين، وبطفي النار. طبعا بطفي النار قبل ما احط المنفعة بتاعتي. اول ما احس ان اللبن بتاعي يتحمل درجة الحرارة بقفل النار وبحط المنفعة بتاعتي، وبعدين بسيبه، بغطي عليه وبسيبه 4 ساعات بالظبط. بعد ما سبته 4 ساعات كده زي ما انتوا شايفين، طبعا بغطي الغطا بتاع الحله وبسيبه 4 ساعات ركناه، ما بهزش الحله، ما برجهاش، ما بجيش جنبها خالص، بسيبها 4 ساعات لوحدها كده، محدش بيجي جنبها. بعد ما عدوا ال4 ساعات معايا المصفى بتاعتي، ومعايا شال ابيض او قماشه بيضه، اي حاجه بيضه عندك بس مش هتستخدميها تاني، بس تكون نظيفه اهم حاجه. وبعدين هحطها في المصفى بتاعتي، هفردها كده زي ما انتوا شايفين، وبعدين هنزل بالجبنه بتاعتي كده زي ما انتوا شايفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ليه تشتريها بالغالي؟ ما ممكن تعمليها في البيت وتوفري ضعف الكميه. زي ما انتوا شايفين كده، ببدأ بقى ألم القماشة بتاعتي أو الشال الأبيض بتاعي زي ما المتوفر عندكم اعملوا بيه. زي ما انتوا شايفين كده واحدة واحدة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وكمان في الغلاء اللي احنا فيه ده لازم توفري وتعملي كل حاجة في البيت بتبقى مضمونة، وبتبقى انت عاملاها بايديكي وضامنة نظافتها وجودتها، وانت اللي شايفة انت اللي حاطة ايه وعاملة ايه. طبعا بره ما بنبقاش احنا شايفين حاطين ايه ولا عاملين ايه. طبعا بسيب المصفى بقى تنزل الشرش بتاعها في الطبق، لازم يكون طبق غويط كده زي ما انتوا شايفين قدامكم، علشان الشرش بتاعي ينزل ما يبقاش جاي ناحية المصفى من تحت. وبعدين بحط اي حاجة على الشاشة على القماشة من فوق، اي حاجة يعني طبق ولا اي حاجة، وبجيب بقى اي حاجة تقيلة، يعني مثلا كيس سكر، كيس رز، كيس ملح، اي حاجة عندك حطيها على الجبنه وسيبيها. برضو انا سبتها من بالليل للصبح كده، خلاص من بالليل للصبح زي ما انتوا شايفين قدامكم كده، وشايفين الشرش في الطبق نازل عامل ازاي كده. سبتها من بالليل للصبح. هي الاصح ممكن تسيبيها 4 ساعات برضو في المصفى، انما انا سبتها يعني عملتها بالليل، قمت الصبح زي ما انتوا شايفين كده في المصفى كانت نزلت الشرش بتاعها وبقت زي الفل. هنبدأ بقى نفتح القماشة بتاعتي او الشاشة بتاعتي. والله يا جماعة، والله يا جماعة، جربوا تعملوا الجبنة في البيت وانتوا مش هتندموا، هتبصوا هتاكلوها اكل كده من حلاوتها. وكمان علشان تغذى اولادكم، وحاجة انت عاملاها في بيتك وضمن نظافتها وجودتها. وكمان الجبنة دلوقتي وصل سعرها 70 جنيه أو 60 جنيه تقريبا، يعني في الحدود دي. فليه انت تشتري كيلو اللبن، أو أنا اشتريت 4 كيلو لبن وعملت طلعوا لي الكمية دي ما شاء الله اللهم بارك، طلعوا له كمية حلوة. ببدأ بقى أفتح الشاشة بتاعتي كده زي ما انتوا شايفين،
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شايفين قرص الجبنة عامل ازاي ومتماسك كده وحاجة عسل عسل عسل. كان المفروض بقى احطها في مصفى عريضة يعني مبططة مش مطاولة زي دي علشان ما تطلعليش الكسر دي، بس انت طبعا لو متوفر عندك مصفى مدورة يبقى احسن بكتير. طبعا قلبت القرص بتاعي وانا بقلبه اتكسر حته من الجنب بس عادي مفيش فيها اي مشكله. هنعمل بيها سلطه جبنه، وممكن الهري الجبنه اللي بيتقطع من الجبنه اما تيجي تعمليها تحطيه في المش، تحطيه لاولادك ياكلوا منها بسلطه جبنه على طماطم، بيبقى تحفه تحفه تحفه. ببدا اقطع بقى بالسكينه كده المكعبات اللي انت عايزاها. طبعا انا ببدا اقطعها علشان احطها في الحافظه بتاعتي واحطها طبعا في التلاجة واسحب منها زي ما انا عايزه. شايفين جمال وحلاوة الجبنة؟ في حلاوة وجمال أحسن من كده؟ شايفين الخرطة بخرطتها؟ اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. زي ما قلت لكم امشوا على الخطوات اللي أنا عملتها بالظبط، وخلي بالك خلي بالك لنجاح الجبنة بتاعتك يكون اللبن يتحمل درجة الحرارة، يعني اتحمل درجة حرارته ما يبقاش سخن خالص، علشان كده الجبنة باظت. لو اللبن سخن يعتبر الجبنة باظت، مش هتمسك معاكي وتبقى قرص بالجمال ده. شايفين الجمال والحلاوة؟ شايفين الخرطة عاملة ازاي؟ شجعوني بقى بكومنت ولايك حلو منكم، بيسعدني وبيفرحني وبيديني طاقة ايجابية ان انا اقوم واعمل لكم فيديوهات جديدة. عايزة رأيكم في الكومنتات يعني على الفيديوهات اللي انا بعملها، اذا كانت بتستفادوا يعني اذا كنتوا بتستفادوا بيها ولا لا، او اذا كنت يعني بتتعلموا حاجة مني ولا لا. عايزة رأيكم بجد في الكومنتات. بقطع كده حتة كده زي ما انتم شايفين، طبعا طول ما انا واقفة وانا قاعدة اكل منها كانت عظمة عظمة عظمة. عاوزة بقى تزودي الملح عن ال4 معالق زودي انت وراحتك، بس احنا بنحب الجبنة دلعة، ما بنحبهاش حادقة خالص. يعني عندي الاولاد بيحبوها الجبنة دلعة، ما بيحبوش الجبنة حادقة. طبعا بوريكم كده ان هي متماسكه ازاي، ماهيش سايبه نفسها ولا اي حاجه، متماسكه جدا جدا جدا. طبعا بقى لو هتخزني الجبنه دي، يعني لو هتخزني الجبنه من السنه للسنه، او هتسيبيها لشهر رمضان مثلا، كل سنه وانتم طيبين، طبعا هتسيبيها تنشف شويه في مصفى لحد ما تنشف كمان عن كده، علشان لما تتحفظ في قلب الشرشة بتاعتها ما تفكش معاكي او ما تنخش معاكي. طبعا بقى معايا حافظة حاطه فيها قشر استفندي، ومعايا شطة خضراء قرون وشطة حمراء. طبعا انا بحب جدا قشر السفندي في شرشة الجبنة، بيديني طعم في منتهى الجمال. جربوا الطريقة دي ومش هتندموا، بجد حاجة عظمة عظمة عظمة. طبعا متعلمة القشر السفندي دي ماما كانت بتحطها في شرش الجبنة، وبتحطها في كمان مع المش، بيبقى طعمه تحفة تحفة تحفة. طبعا ببدأ بقى بعد ما حطيت الشطة والقشر الاستفندي، ببدأ انزل عليها الشرش كده زي ما انتوا شايفين. ده شرش الجبنة اللي نزل من المصفى اللي انا سبته من بالليل للصبح. طبعا مرميهوش، احطه في الحافظة بتاعتي علشان طبعا الجبنة ما تنشفش معايا، يبقى محفوظ، بتبقى الجبنة محفوظة جوه الشرشة. ببدأ اجيب كده مكعبات الجبنة بتاعتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. طبعا انا عايزه اوريكم الخرطه كده من قريب كده زي ما انتم شايفين جمال الخرطه عامل ازاي. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. طبعا زي ما قلت لكم، لو الجبنه دي هتتخزن لازم تنشف شويه في مصفى. لو هتاكليها يعني قدامك اسبوعين 3 4 هتعملي زي ما انا عملت كده، مش عايزاها في مصفى ولا حاجه لان انا مش هخزنها لسه وقت جبنة الخزين ما خزنتوش يعني. طبعا ولو عايزه تزودي الملح في الشرش عن كده زودي برضو، بس انا طبعا زي ما قلت لكم ان احنا بنحبها عدبه فمش هزود ملح خالص، يعني احنا بناكلها عدبه كده. ببدا بقى انزل خرط الجبنه كده. شايفين جمال وحلاوه الجبنه؟ تستاهل كام لايك دي، تستاهل كام لايك دي بجد. اتمنى يكون الفيديو عجبكم ونال رضاكم. شايفين جمال الجبنه؟ بجد حاجه كده تحفه، وكمان مغذيه جدا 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 جدا.
وكمان لازم توفري في الايام اللي احنا فيها دي، لازم تغذي اولادك في الايام اللي احنا فيها دي. مفيش حاجه هتتبرى مضمونه خالص خالص خالص. يعني لازم تعملي كل حاجه في بيتك، الجبنه، السمنه، كل حاجه. زي ما انتوا شايفين برضو ان انا كنت جبت سمنه واتضحك عليا فيها. طبعا كل حاجه لازم نعملها في البيت. طبعا انا بجمع قشطه الايام دي علشان اعمل معاكم برضو برطمان السمنه البلدي اللي احنا بنعمله كل سنه. كل سنه وانتم طيبين، ويا رب يجعلها سنه سعيده عليكم وعلينا يا رب، وتبقى سنه مليئه بالخير والسعاده والصحه والهنا، وربنا يفك الكرب اللي احنا فيه ده يا رب، ويزيل الغمه دي. طبعا الغمه دي على الناس كلها، وربنا يفكها يا رب اجمعين يا رب. اللهم امين. ادعوا كتير وتصدقوا كتير، والله العظيم تصدقوا كتير وربنا هيفرجها وهيفكها على كل مسلم يا رب. اللهم امين. اتمنى الفيديو يكون عجبكم ونال رضاكم، واتمنى ما كنتش تقلت عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.